J'espère que vous allez bien. اليوم جبتكم بتحلية جديدة، une tarte باردة aux fruits بدون فرن، sans cuisson، voilà، sans cuisson. من بين سلسلة قلت لكم ندير لكم، comme c'est الصيف وكامل، ندير لكم سلسلة من التحليات باردة بدون فرن بالسخانة هذه وكامل. Alors المقادير هي كالتالي: on a besoin des biscuits boudoir، voilà، biscuits boudoir. On a besoin كاس تاع la poudre chantilly، كاس تاع la poudre chantilly، كاس حليب. هنايا c'est le jus تاع les poires هادوما. انا ندير اليوم les poires اللي كاين في conserve، boîte تاع ال conserve les poires. انا حبيت ندير les poires، voilà، les poires و le jus تاعها نغمس فيه le biscuit تاعي boudoir باش نديرو. ونزيدو زوج علب تاع fromage frais ولا les petits suisses كيما حبيتي. وانا اليوم انا حبيت ندير ce petit moule، c'est un cœur، c'est un petit moule، voilà، c'est un petit moule برك. Voilà les filles، voilà. انا دوكا ندير la crème. Je vais commencer par ma crème، bien sûr. ندير الكاس تاع poudre chantilly هذيك، نطلعها باش نطلع la crème تاعي. ندير نزيد le lait، voilà، نزيد le lait. دوك نجيب نزيد le lait، دوك نجيب ال batteur، juste نديرها هكذا، نجيب ال batteur ونطلعها هكذا. البنات، انا دوكا نطلعها bien حتى تدوبلي لي ال volume. Il faut qu'elle double le volume، la poudre chantilly والحليب تاعي. Bien sûr الحليب يكون بارد. هكذا les filles، شوفوا la crème تاعي تضاعفت لي le volume تاعها. ضربتها واحد 8 minutes هكذاك باش طلعت لي هكذايا. شوفوا، دوكا نزيد لها le fromage تاعي، fromage frais تاعي هكذا les filles. نزيد les deux boîtes تاعي fromage frais، يعطي لها un goût spécial le fromage frais. نزيد la deuxième. ونزيد نضربها les filles، ندخل كاع le fromage في هذاك la crème تاعي. حتى ينسجم كاع le fromage تاعي avec ma crème. هكذا les filles، شوفوا la crème تاعنا، شوفوها هكذا les filles. انا la crème تاعي درتها شوية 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 تبرد لي شويه، voilà. En attendant نقطع les poires تاعي، نقطعهم هكذا des lamelles هكذايا باش نديرهم في la tarte تاعي. شوفوا، نقطعهم هكذا des lamelles، voilà. هادوما نديرهم pour la décoration، les lamelles هادوما نديرهم la décoration. Voilà، هادوما باش نديكوريو بيهم، voilà. هادوما البنات باش نديكوريو بيهم la tarte تاعنا هكذا يا البنات. هادوما نقطعهم en petits dés، voilà، باش قلت لكم نديروهم داخل la tarte تاعي. Voilà، دوكا نشوف شحال تجيني. Voilà، شوفوا قطعتهم هكذايا en petits dés. وهنايا je vais commencer à faire ma tarte. Voilà، قلت لكم ديت هدايا هاد le moule هدايا les petits cœurs صغير صغيور. نغمس les biscuits تاعي في هذاك le truc، le jus تاع، نشوف كيفاش يجيوني، نحسب شحال و هكذا هكذا نفيل نزيد هكذايا. نقدر نقطعهم تما ندير قاعدة لل moule تاعي. Voilà، ندير قاعدة لل moule تاعي البنات. Voilà voilà، هادو كامل نديرها هكذا، نقطعو باش ندير قاعدة لل moule تاعي. Voilà يا بنات، دوك نوريكم كيفاش درت له قاعدة هكذا هكذايا. نزيد الصغيور هذا. Voilà voilà البنات، شوفوا voilà هكذا البنات. خلصت la première القاعدة تاعي. دوك ندير la crème تاعي، je vais l'étaler كاع هنايا. هكذا نجيب encore. والله يا بنات هاد التحليات يعني surtout في السخانه وكامل الصيف وكامل، دير ال four ودير avec la chaleur في المطبخ toute la journée وحنايا. Alors هاد التحليات البارده je pense انايا والله غير كي يكون عندك ضياف ولا même pour الدار les enfants كامل يحبوا ce genre de tarte. Voilà voilà هكذا البنات. هكذايا نزيد هادوك les fruits تاعي، نزيدو au milieu هكذايا. انتي و la quantité اللي حبيتي ديريها نتايا، عندك le choix. Comme انايا عائلتي صغيرة alors ندير un petit moule برك. انتي تقدري تكبري la quantité، تكبري le moule تاعك، ديريه rond، ديريه كيما حبيتي نتيا. هكذا نزيد شوية la crème. Voilà نزيد la crème فوق. باش هنا هكذا هكذا البنات. هكذا البنات خلصت لي la première boîte. نزيد la deuxième boîte تاعي. Voilà نحاول كيفاش نديرو. Voilà ندير هذا. Voilà هكذايا نزيد الصغيور هذا هنا normalement هكذايا البنات. Une boîte و quelques-uns ما خدتليش كبيرة كبيرة كبيرة. شي نسينا نديرها هكذا. Voilà. نزيد لها la crème تاعي. Voilà، نزيد لها la crème. قلت لكم هكذا نزيد la crème في الفوق، la crème تاعي. Voilà les filles. نقدر نعليها البنات، نقدر نعليها شوية parce que مازال ما نقدر نعليها. نشوف دوكا est-ce que je peux نزيد لها des biscuits ونزيد لها la crème باش تكون un peu عالية، تكون un peu عالية هكذا. البنات كملت كاع la crème. نسيي كيفاش نديكوري فيها. Voilà, si je vais la décorer هكذا. وانتي واش حبيتي؟ Voilà، انا حبيت نديكوريها هكذا، انتي ولكن الاختيار كيفاش ديكوريها. Avec ال fruits اللي حبيتي نتيا bien sûr. Voilà، انا حبيت نديكوريها comme ça. Voilà. Voilà البنات، دوك نديها الفريجيدير باش تبرد لي. شوفوا la crème تاعي. Voilà، شوفوا يا البنات la tarte تاعنا كي خرجت من الفريجيدير. شوفوا يعني une belle tarte تقدري ديريها même pas في 10 دقائق ولا نص ساعة، تقدري ديري petite tarte هكذايا. هكذايا البنات نسيي نقطع لكم باش تشوفوا في الداخل. نخليها هنايا. بسم الله بسم الله. لازم نحيدها. Voilà. هكذا les filles باش تشوفوا برك الطبقات هذوك. شوفوا الطبقات هذه نقدروا نحيوها normal. هذه voilà باش نكونوا vraiment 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 باش يبان لكم. Voilà باش يبان la coupure تاعها. شوفوا en deux هكذا يا البنات. نقول لكم ان شاء الله تكون خفيفة عليكم هاد la vidéo، هاد la recette اللي سهلة. نقول لكم فيديو واحد اخر ان شاء الله. ونقول لكم abonnez à la chaîne وديروا j'aime، commentez بزاف les commentaires هكذا pour m'encourager à faire encore plus. وهكذا شهية طيبة وسلام.